سلام بنات، لاباس؟ بخير، هانيين، كلشي مزيان. اليوم غنشارك معكم حتى لاخر لحظه، باقا واقيلا شي نص ساعة هكاك الفطور. غنشارك معكم كيفاش كنحاول نجيري زعما الوقت ديالي وتكون الطبيله واجدة في الوقت. هنايا اليوم انا صاوبت مسمن. شو تبارك الله مسمن كي داير، شو كيفاش مورق ما شاء الله، شو كيفاش داير، شو ما شاء الله كيف دار. صوبت غير ربعه. علاش؟ حيت كنت درت مسمنه في الفران. انا نوريها لكم بلاتي. هادشي سمنه في الفران، هادي درتها معمره تتخرج نشاركها معاكم. وخرجت قلت غندير مسمنه في الفران، قلت غنخرج منها مسمنات هكايا. مسمنات هذا ما غناكلهمش اليوم. اليوم دايرين غير هذاك المسمن اللي في الفران. هذا غتشوفوه هنا parisienne شيط عندي، باغا ندير به هذاك le pain perdu ديال اللي كيدار في البيض والحليب، هو اللي باغا نديرو به دابا. هذا المسمن هذا غنجمعو ان شاء الله، نديرو في السلوفان ونديرو في خزنو حتى نهار اخر ان شاء الله. هنا غنصاوب شليضه عادية ديال مطيشه، الخيار، شوية الربيع، وغنزيد معها بصيله واقيله. وهنا غنصاوب واحد غير الشليضه هكا ديال الباربه، كندير معها انا عصره ديال الليمون، كتجي لذيذة الشلاضه هذه. وهنا المريقه ديالي هاي كطيب صافي. ايوا هنا كاين الكارثة الموعنات. غنحيد الموعنات هما الاولين دابا، ضروري خصني نخوي عليا باش ترتاح، عاد ندوز نقطع الشلاضه ديالي وندير لها تتبيله. صافي هادشي اللي باقي ليا. وال pain perdu كيف قلت لكم ديال هذاك ال parisienne، ان شاء الله الا سهل ليا، الا بقى ليا الوقت فراه غنديرو. انا هنا كنصبن، راه الماكينة خدامه كنصبن و même temps سميتو كان اللي دارت ليا، اللي زعما اللي تصبنت ليا كنديرها هنا. واحد الماكينة هي سالات، غنحيدها دابا نشرها ونحاول نجي مع الوقت هو هذاك ان شاء الله. يلا خليكم معايا. بغيتي مسمن؟ هذا المسمن حق راه طلباتو تسنيم نديرها على قبل تسنيم. واخا حبيبه ديالي، ياك خوتي انا نقطع البنت. ها هو المسمن دابا درتو في السلوفان وغنديرو في نخزنو في الثلاجة هكا كنربح شوية الوقت. ملي كنكون عاجنه كنقول ندير معايا شي حاجة بحال هكا اللي غتبقى. يلا خليكم معايا. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. هنا البنات هاي قطعت السلطة ديالي، غندير ليها شوية ديال البزار وغندير شوية الملحة وغندير هاد الربيع، غندير لها شوية ديال الخل صافي، وغنخلطها ونحطها في الطباسل. الخل شوية، شوية ديال زيت العود، صافي. صافي غنخلطها دابا ونحطها في الطباسل. المرقه هي صافي طفيت عليها، والمسمنه حتى هي صافي طابت. دابا غنبدا نوجد في الطابله ان شاء الله. وهانتوما معايا. بقى لي غير ديك ال salade ديال الباربا، غنقادها حتى هيا وانتوما معايا ان شاء الله. صافي، هنا الباربا ديالي ها هي حكيتها باش نشعل في الضوء. هنا الباربا ها هي حكيتها، غندير معاها واحد 2 معالق ديال السنيده، وغندير معاها واحد الرشه ديال عصره ديال الليمون. انا درت غير نص هنايا. كتجي زوينة السلطة البنات، غير ديروها، كتجي رائعه. صافي، وغنديرها حتى هي في الطويسلات. صافي، غسلوا يديكم عاد قيسوا الحاجة باش ما تبقاوش كل مرة مسح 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 مسح. صافي، طويسات كيجي فيهم رائعين. هاد السلطة هادي اش كدير لها تسنيم عزيزه عليها. بارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت. صافي، هنايا انا وجدت كلشي، باقي غير المرقه حتى كيأذن عاد كنحطها. ها العصير، الشلاضه ديالي، ال salade الاخرى، وهاد المسمن. دابا غنشوف الا باقي الوقت غنصاوب داك ال parisienne اللي قلت لكم شريت ليا. مالك تسنيم؟ تفارق ما تفارق. صافي، دابا باقي لي شوية ديال الوقت، هاد غير كيوجدوا ليا. غندير شوية الحليب، ما وجدتش بزاف، كنت هادشي تبارك الله كاين بزاف. انا درت 2 بيضات وشوية ديال الحليب. غندير فيها هنا واحد ال sachet ديال la vanille، صافي، درت هنا الزيت كيسخن ودغيا كيوجد الورق. حتى ال parisienne باش ما يتلاحش لينا. صافي، وجد. كندير فيها انا غير vanille بوحدو، حيت السنيده كندردر عليها من الفوق حتى كيطيب ليا. حيت البارح كنت انا déjà عاجنه وجاب هو الباكيت كنتشهيه. ما نحملش شي حاجة تضيع انا. صافي، هذا غير كيوجد دغيا في البلاصة كيتقلب. وكيجي لذيذ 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 بزاف. يلا خليت نسالي ونعاود نتلاقى معكم ان شاء الله. ايوا هنا البنات، هذه هي الطبيله ديالي ديال هذا النهار، طبيله بسيطة وعلى قد الحال، الحمد لله والشكر لله. كنحاول ندير داكشي اللي غيتكال ما يشدش منه باش يبقى لي، باش ما يضيعش داكشي. هنا هذا المسمن ديالي عرفتي جا مورق ما شاء الله، كتبان لك هكاك الورقة على اختها وجا مكرمل مكرمل. هذا العصير ديالي ديال ال fraise والليمون و banane. هادو هما كان les salades ديالي، وهنا المريقه ديالتي اللي صاوبت هذاك النهار. هذا هو ال pain perdu اللي جربت معكم البنات، كيجي لذيذ لذيذ لذيذ. حنا ديما فين ديما كنصاوبوه في رمضان. المهم هنا من بعد ما ساليت الفطور، جمعت الدار، جمعت الطابله وغسلت الميعنات وداكشي، وخرجت باش نتقدى شي حاجة كانت خاصاني على حساب الحلوى ان شاء الله، باش نبداو نوجدوا الحلوى للعيد ان شاء الله. بحول الله نفرحوا بالعيد ونحاولوا نديروا شي حاجة هكا زوينه. هذا واحد المحل ديال الحلويات، عنده كلشي كلشي البنات، شي حاجة زوينة وداكشي جديد، لا من ناحية les moules ولا المراشم ولا داك المواد باش كنصاوبوا الحلوى وداكشي. المهم محل زوين بزاف كاين. ايوا هنا البنات، من بعد ما سالينا الفطور ديالنا وداكشي، خرجنا، راك شفتوا، مشيت عند مول الحلوى. المهم خرجت القيصريه، كاين تما داك السيد اللي كيبيع داكشي المستلزمات الحلويات، كنت باغا ناخذ من عنده شي حاجة خاصني على حساب باش نبدا نصاوب الحلوى ان شاء الله للعيد. راك عارفين ضروري كنديروا شوية الحلوى، ضروري كنفرحوا بالعيد شويه. المهم هنا كانوا خاصني شي مراشم على حساب هذا، شريته على حساب غريبة هذا، وهذا على حسب المرشم ديال البطاطا. كنت كناخذو غير من عند ماما باش كنصاوب المرشم البطاطا، وملي كنا اللي في الدار، انا عندي هادشي في الدار اللي عند ماما، كنت كنشري انا هادشي بزاف، كانت عزيز عليا نصاوب الحلوى، كنت كنشري هاد المراشم وهادشي عندي تبارك الله اللي عند ماما، داكشي كلشي خليته لماما. المهم انا يلاه كنشري دابا بشوية بشويه. خديت هاد جوج مراشم، خديت هذا ديال كيقولوا لي مرشم ديال البطاطا، وخديت هذا على حساب غريبه. وهنايا خديت هادي l'arôme ديال القهوه، هادي خديت هنا 5 دراهم l'arôme ديال القهوه، عطاني فيها هادشي 5 دراهم. وخديت هاد العقيق على حساب نزوق به، ها هو، هادي حتى هي 5 دراهم كدير. المهم هادشي اللي خديت من عند السيد اللي كيبيع الحلوى. كنت باغا ناخذ هذيك اللاطه ديال غريبه، ولكن جاني الثمن شوية غالي، غير ديك الصغيرة ديالها اللي فيها وقيله فيها 25 حبه، هذيك دايرة 700 ريال، 35 درهم، والاخرى اللي كبر منها فيها وقيله شي 40 حبه ولا 45 حبه، هذيك فيها 45 حبه وقيله، فيها 45، هذيك دايرة قال لك 40 درهم، واللي كبر منها شوية دايرة 1100، 55 درهم. وهنايا دايزين كندورو في قصاريه وداك الشيء، يتبان ليا الصنيديله، خديتها لتسنيم. راك عارفين هذيك جاتها صغيره، جاتها كبيره. ما ديوش ليا، راه بدا يجيني النعاس، والله الا بديت تنعيا. قلت لك خديت لها هادي، خديت لها هاد الصنيديله، جاتها رائعه، جاتها فنونه تبارك الله ما شاء الله، في الرجيلات ديالها جاتها تحمق. ها هي، خديت لها هاد الصنيديله زوينة البنات، جات فنه في الرجيلات ديالها، زوينه. تسنيم، عجباتك؟ عجباتك؟ شكون اللي شرا هادي؟ ديال من؟ ديال من هادي؟ ها قولي لي هادي ديال من بعد؟ ها ديال من هاديك؟ شنو باغا؟ عرفتي اش كدير دابا؟ باغا الفانيد. كتبي اش بغيتي. المهم هادشي اللي خديت هادي فاش خرجت. الدنيا عامرة تبارك الله ما شاء الله، مع دابا 10 ايام الاخرى الدنيا عامره. المهم كان هذا هو النهار ديالي ديال اليوم، راه شاركته معكم حتى الاخر. المهم شاركت معكم حتى الاخر، كان هذا هو النهار ديالي ديال اليوم. نتمنى يعجبكم الفيديو، الا عجبكم ما تنساونيش من اللايكات والكومنتات زوينين في حالكم، واللي مازال ما مشترك في القناة نقول ليه مرحبا والف مرحبا، غير اشترك ان شاء الله غتعجبك. و غنبداو الحلوى، ومهم غندير غير شي شكيلات غير خاص هكا وخفاف، وزعما يقدر يديرهم اي واحد، وديك الساعة ان شاء الله راه نشارك معكم كلشي. يلا بسلام عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.